السلام عليكم. مرحبا بكم من جديد في فضاء مرائد. اليوم حبيت نشارك معكم وصفة أصلية لشبح السفرة ولا مشبح السفرة القسنطينية. لا يخفاكم على أنه الطبق هذا ولا طاجين الحلو هذا راهو قسنطيني مليار بالمية. حبيت يعني سخفت عليه جهيته وحبيت نشارك معكم طريقة في كمية صغيرة جدا، إن شاء الله تعتمدوها وتولي تخدموا الطريقة بالطريقة هذه، إنه نأكد هذه الطريقة الأصلية. أي طريقة خلاف تشوفوها ولا للأسف كاين تغيرات بزاف، هي ما نقدروش نقولوا انها قسنطينيه، لانه كل واحد يحب يضيف اللمسه تاعو، لكن دون المساس بوصفات الخاصه بالتراث تاعنا، دون اطاله نروحوا المكونات. طول المكونات بسيطه جدا والطريقه بسيطه جدا، يعني تبعي الطريقه توصلي لنتيجه نهائيه ولا اروع. عندك 3 كيلات لوز مرحي بودره ماشي محمص، وكيلة سكر حرش، وعندنا صفار بيض فقط لا غير. نحكمو نجيبو الاول تاعنا اللوز تاعنا، نحكمو نزيدو عليه السكر، نخلطوه مع بعضهم مليح، ومن بعد نضيفو عليهم صفار البيض بالتدريج حتى تتجمع العجينه. ملاحظه، حنا كي نزيدو صفار البيض تاعنا رانا ما نعجنوش، رانا نحاولوا نلمو فقط، يعني رانا في غنى لانه يخرجنا الزيت تاع اللوز. الزيت تاع اللوز ماناش محوس يخرجنا، يعني ما نعجنوش. تلمي بالعقل برك حتى تكون لك عجينه، من وراها تحكمي تحطيها في الثلاجة تريح لك شوية، لمدة 2 ساعة ولا، ومن بعد تبداي تخدمي فيها. الساعتين هادو ماشي مجرد انها تريح باه تقدري تفتحيها ولا، لا لا، هي عندها جانب اخر من المنفعة، اللي هو انه السكر باه يذوب لنا، باه ما يتبقاش نقولوا يتغزغز ولا يتكسر بين السنين من بعد كي طيبي الحبيبات تاع الشفاء تاع الشباح عفوا تاعك. هذا مكان قلت لكم حطوها في الثلاجة، من بعد جبدوها وبداو فتحوها طول. كاينين احنا يعني بكري كانوا يستعملوا الاصابع في التكوين تاع الاشكال، كما نقولوا كان اشهر الاشكال هي القلب، عندنا المثلث، وكاين النجمه. الان عادوا كاينين طوابع يعني يسهلوا العمليه. بالنسبه للفتح تاعها، راكي تفتحيها بحوالي سمك 1 سنتيمتر، تجيك هايلة في العلوم مليحة. هي من بعد هي رايحة زيت تنتفخ لنا قليلا ماشي بزاف، ومع هذا 1 سنتيمتر من الانتفاخ هذاك يجيو حبات كبار ما شاء الله هايلين. بالنسبة للطابع، تحبوا تشكلوا بيديكم، تحبوا تستعملوا الطابع، انا استعملت الطابع. شوفوا النوع هذا تاع الطابع عجبني بزاف، لانه تخدمي مرة واحدة، تحطيه تضغطيه تخرجيه حبيبات بزاف، وفيه 6 حبات لداخل. بصح المشكل تاعو انه يلصق شويه بين الاشكال، شويه تاع يلصق شويه. ومع هذا يعني كل واحد واش عنده في الدار، هذا مكان نقول الاشكال حتبقى الاختياريه، يبقى تخدمي بيديك ولا بالطابع يعني كما تحبي. كملت لهنا الاشكال تاعي، كملت حبيبات تاني بيدي خدمتهم، ودركا حنروحوا المرحله المواليه. الطول رانا ما نحتاجوش نخليوها ترتاح خلاص، يعني ما راح يصرى لها والو من جهه خلاف. واش حندير؟ راح نجيب بياض البيض، شوفوا 3 حبات اللي خدمنا بهم، ان هذه الكميه راني خدمت 200 غرام تاع اللوز، 200 غرام. حكمت لي 3 صفار بيض، يعني بيض متوسط. البياض هذاك حكمت واش درتو، خلطته حتى يولي لي رغوي، نحتاجو يرجع رغوي باه نغمسو فيه الحبيبات تاعنا تاع الشباح، باه نحيو العلك هذاك اللي كاين فيه. نحكم نغطس بالحبيبه ونحط سوغ ان بابي ابسوربون. شوفوا البابي ابسوربون هذه وشو الهدف تاعو، انك كي تحطي عليه يحكم يبدا ينزل هذاك، يجبد لك هذاك البيض كي تبدا يتقلي. من المفروض انها من بعد نحكموا ننظفوها بالبابي، بصح تلقيها نظيفه، يعني ايطاب رايحه تختصريها وتربحي بها الوقت. من جهه خلاف جبت زيت، سخنته على درجة متوسطة، لدرجة نار متوسطة. ما تزيديش فيها خلاص وما تدليش فيها خلاص، هذه 1 2، ما تخليش الزيت تاعك يسخن بزاف. وحكمت لحت الحبيبات تاعي تشبح جوست، عاد اللون تاعهم اصفر نحيتهم طول. هذه القلية الاولى. من المفروض اني بعد القلية الاولى نخليها تبرد لي، من بعد نمسحها بورق، نحي منها الزوائد تاع البيض اللي كاينين، ونعاود نغمسها في البيض مرة أخرى، بنعاود نقليها المرة الثانية. الفايدة من القليان هذا والتغميسة في البيض باه من بعد إن شاء الله كي نلوحوها في المرق تاعنا ما تتفتحش. هذا مكان خلصت لهنا القليه تاعي هذه الاولى. شوفوا لهنا ماشي ممسوحه، يعني هذه هي النتيجه، انكم تحطوها فوق الورق طول. حابه نقول لكم ملاحظه خلاف بالنسبه للطياب تاعها. الطياب تاعها راهو كيك ما كامل الطواجن
الحلو تاعنا حنا درنا من قبل طاجين الباي، راهي نفس الطريقه نفس المرق. واش برك كي تحكمي المرق تاعك طيبيه ويختار لك يولي بالقوام المناسب، قبل ما تطفي ب5 دقائق لوحي لشب الحبيبه تاع الشبح تاعك وحكمي غطي عليهم 5 دقائق فقط، وعاودي ولي طفي النار تاعك وخلاص. هذا مكان. هذه هي النتيجة النهائية بعد القلية الثانية. ان شاء الله نتمنى انه الوصفة تكون عجبتكم وجات سهلة وفهمتوها وفهمتوا الطريقة الأصلية دون تغييرات، وإن شاء الله تجربوها تاني توجدوها رمضان ان شاء الله، ولا ساير من الايام ملاحظه برك اللي تحب تخدمها وتخبيها في كونجيلاتور، ولا اخدميها نظفيها خليها تبرد مليح مليح، من بعد حطيها في بورت مونجي يكون محكم الاغلاق ولوحيها في الكونجيلاتور. اذا حبيتي تخليها فتره طويله، اذا فتره بسيطه كما نقولوا ايام فقط حتى الاسبوع، حطيها في بورت مونجي محكم الاغلاق وحطيها في الثلاجه من تحت برك، ومن بعد تستعمليها ان شاء الله بشكل سهل. خلاص انا وصلنا لاخر الفيديو. نقولكم دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم، وما تنسوناش بالدعم وبارطاج الفيديو.